الله يا زين الليالي كل ما نرجع ورا، شان الزمن يا هل ترى ولا يا عالم وش جرى؟ لا طعم للضحكة ولا اللقمة ولا حتى الكرى، والعمر ينقص مثل ما تنقص ملذات الحياة. ما في الصدر إلا وفاح ولا كلام إلا انحكى، واللي شكى واللي بكى واللي على الحزن اتكى، واللي خذاله بندق ودور خويه وارتكى، حتى فلس وضاقت عليها الأرض من كل الجهات. كل يجود بنيته والكل مؤمن ما نوى، الكره داء بلا دوا وصابعك ما هي سوى، العين تتبع ما هوى والقلب يتبع ما هوى، ونقوم الله القيامة نسأل الله الثبات. ما يجرحك غير الصغير اللي يحسب انه عظيم، لا هو بشهم ولا كريم ولا صراط مستقيم، تعامله مثل الخوي ويعاملك مثل الخصيم، إن كانها من باب غيره ما يغار إلا البنات. إلا على طار النساء قل النساء عل وعسى، تذكرون اللي نسى وتدلهون اللي قسى، ولا تردى بعضنا تكفون يا جمع النساء. اخذوا الغتر والثوب واعطونا الغطاوي والعبات، يمارس الهاوي هواه من المهد لين اللحد، حتى اكثر العالم جحد واصبح ما حد فاضي لحد، من قدم السبت احسب انه دايما يلقى لحد، لو حل له سنتين من العصور الماضية. صحيح ليه قال المثل ما كل حاجة بالفلوس، المال ما يجمع نفوس، انعز روسي ذل غوس، من صار للدرهم قدر والناس تنداس وتدوس، جمع الرجال الأوفياء يغنيك عن جمع الفتات. اللي يحسب ان الرجولة في الشماغ وفي العقال، وبالضيق ما هو راس مال وما يعد من الرجال، هذا اللي لا من ثورت في راسه الطلقة حلال، الموت خير من الحياة إذا الحياة بالناس مات. الفقر كرهنا بعضنا والنبي منه استعاذ، وإن ما لقى الطاير ملاذ العمر تاليها النفاذ، إلى جدبت كف العزيز ولا غشاها إلا الرذاذ، قل له عليك ان طعتني بالباقيات الصالحات. كن مبتسم واحذر يقال انه عبس ولا بسر، حتى ولو جاك العسر تلقى مع العسر اليسر، اجبر خواطر وانتبه ينقال خاطرك انكسر، وارسم حلومك في البياض مربعات مربعات. يا كثر ما عبنا الزمن وثر الزمن ما فيه عيب، ان عشت ذيب ومت ذيب وكل فعلك فعل طيب، خذها نصيحة من مجرب قبل لا تسأل طبيب، إذا عيون الناس باتت عين ربك ما تبات، الله عطاك الموهبة والله كريم اليا وهب، لو حكيهم يشعل لهب واقلامهم توزن ذهب، ما تبت يدين النبي تبت يدين ابو لهب، اللي جمع شتاتهم يقدر يرجعهم شتات. من هم بصعود الدرج لا يلتفت للي هرج، يصبر ولو حظه عرج والصبر مفتاح الفرج، ونحس في صدره حرج والهم طول ما خرج، يجلس مع نفسه دقايق فوق سجادة صلاة. افتح عيونك للحياة أكثر وناظر في علو، لو عنك أحبابك سلوا وعداك في كرهك غلوا، والله لو تصنع من الليمون مشروب حلو، كان اكتشفت الوجه الأجمل للمحن والنايبات. انصابك من النايبات المعضلة خطب جلل، واجتاحتك موجة ملل وغرورقت عينك بلل، يعل كتف الصاحب اللي ما يشيلك للشلل، ولا بارك الله بالرفيق اللي يسوي هالسوات، حتى ولو تقدر تبوق الكحل من فوق الرموش، وتجري مثل جري الوحوش سوات رزقك ما تحوش، يعني بلا توفيق ربك لا تهوش ولا تنوش، يا لادمي ما فات مات وكل ما هو آت آت. الله على قدر النصيحة في القديم من الزمن، كلني لا قالوا تمن قال اشري وصاحب ثمن، واليوم لابا قبل لبنى نصفهم ما ينضمن، وجدي على لقمان ولا يا وجودي يا بركات، تشكي مشاعرنا الجفاف وكل صدر فيه خوف، أزمة ثقة وأزمة ظروف الكل منها ما يشوف، من كثر ما قل العدل ما عاد يرجون الضعوف، من بيت مال المسلمين أن يصدقه وية زكاة. من عزه الله في ذرانا ذي فراش.